Zooby dooby pam para, zooby dooby param pam. Zooby dooby nache yung pagal stupid man. Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. الحلوين، أنا سيدرا من كانون سكول. أهلا وسهلا فيكم معنا بهذا الفيديو. راح يكون حل تاسك نمبر 7 سكراتشي ار. اوكي، هلا عن طريق اللمس وليست عن طريق العلم الأخضر. اوكي، يمين 4 خطوات، شمال 4 خطوات إغلاق. يلا نشوف. هيك بنكون اتأكدنا من الحل تاسك نمبر 7. بشوفكم بحل تاسك جديد. باي باي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.